السلام عليكم. هنتعلم حركه جميله جدا اسمها الكارت ويل او العجله. حركه بسيطه جدا، عايزك تتحداني وتتحدى نفسك انك هتعملها. تمام؟ هتبدا تعمل ايه؟ بسم الله. بص بقى، هترمي اتجاه الشمال لو انت ايمن، وهترمي اتجاه اليمين، وهترمي اتجاه اليمين لو انت اشول، ومش شرط، هي نفس الطريقه هنا وهنا. هتبدا دلوقتي انك انت بص كده معايا، تفتح رجلك بالشكل ده وتبص على الجانب اللي انت هترمي عنده. تمام؟ سقف وافتح ايدك كده، ها افتح يا زمزم، افتح يا زمزم. جميل جدا. لما تفتح ايدك وتبص للاتجاه اللي انت هترمي عنده بقى تعمل ايه؟ علشان ما تخافش وطي شويه للاسفل، يعني انخفض كده. تمام؟ بعدين بقى تعمل ازاحه او تمد ايدك. بص يعني ازاي يا كوتش؟ ايدي اهي، انا باصص هنا، بعمل ايه؟ بمد جسمي كده اهو وبقلب ايدي كده الاولى على الارض، اي واحد، والتانية قدامها اتنين. شفت؟ لازم يكونوا قدام بعض كده. حلو؟ خليك عارف طول ما انت بطيء هتلاقي الحركة معاك صعبة، فخدها بسهولة. يبقى افتح رجلك وبص كده بالجانب اهو، خلي جسمك بالجانب، ايدك اهي، مد جسمك لقدام، اقلب الاولى على الارض والتانية قدامها اهو. شفت؟ رجل ايد ايد. تبدأ تسرع نفسك شوية. بص معايا، ها اهو اهو، فتحت اهو، انزل روح اسرع اسرع اسرع، ها اهو ها روح. برافو عليك. بعدين بقى تبدا تعمل ايه بقى؟ ترفع قدم خلف قدم. طب ازاي يا كابتن؟ هقول لك انا ازاي. مش انت دلوقتي نزلت اهو بالشكل ده وديت ايدك بعيد قوي بعيد قوي، شفت رجلك اللي ورا دي؟ اضربها اهي، نط كده. بص اهو، واحد اتنين. يبقى هثبت ايدي، ها اهو، وبعدين بصها، واحد اتنين. ابدا بقى خد الحركه ورا بعض، تيك ات ايزي. ها تحت اهو، بص بقى وانت رايح لقدام كده قبل ما ايدك اهو، يعني مجرد ما ايدك قربت من الارض اهو، ها المس على طول، طلع رجلك، هتلمس الارض اهو، ها ارفع رجلك على طول، شد رجلك تاني، ها اهو، بص اهو، ها سهوله اهو، ها كل ايه؟ سهوله. تحاول فيها مره واثنين وثلاثه واربعه، هتيجي معاك. مهم تشد رجلك جامد. طيب لما تحس بقى ان انت ظبطتها وعاوز تجربها بشكل جميل من فوق بقى، تعمل ايه؟ هتعمل ان ايدك دي هتخليها فوق كده، لازم تكون في ايد فوق وايد ورا اهو، ورجلي مفتوحه كده، شايف؟ وبخلي جسمي بجانب واحد. تمام؟ بعمل ايه بقى؟ برفع رجلي بالشكل ده وركبتي واخد خطوه قدام. اول ما اخد الخطوه لقدام دي انزل ايدي على الارض. بص كده معايا، ها اهو، خطوه قدام بسيطه مع الخطوه لقدام البسيطه، اعمل ايدي كده، اضرب ايدي كده. تمام؟ بجيب ايدي من فوق راسي. بص ها اهو، ها واحد اهو اتنين. شفت بقى ايدك دي رايحه فين بقى؟ قدام بقى على الارض، ها اهو، فوق ورا، ارفع روح قدام اهو، ها على الارض. شفت؟ ها اهو اهو، ارفع خطوه، ها روح. اخر مره اهو يا استاذي، ارفع خطوه، ها روح. دي حركه الكارتويل، اتمرن عليها كتير، اهم حاجه في مكان امن، وهتيجي معاك باذن الله.